ولكن إذا حاولت هذا ستفهمين صعوبة الأمر. علينا أن نتعب من أجل النجاح. لكن علي رعاية هاتشان وتعرض هذا لا أجد وقتا. إذا أردت فعل هذا ستجدين له الوقت المناسب. لم يكن الوقت لدي. ماما انظري ماما، هذا رائع. أنت بطلة. لقد نجحت هاتشان، رائع. ليست هاتشان البطلة بل تارو البطل. تارو لقد خدعتني بكلامك. اعتقدت أن هاتشان استطاع